السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون بناء على طلباتكم، وطلبات كتير جدا جات لي على طريقة شرح غرزة زجزاج الجراني لتكوين مفرش سرير أو بطانية بيبي أو لاستخدامها في الملابس بطريقة سهلة وبسيطة، وتوضيح كل خطوة أو نقطة فيها. غرزة زجزاج الجراني هي غرزة سهلة جدا وبسيطة، مجرد بس إن هي بتعتمد على الأعداد وطريقة الشغل اللي احنا بنشتغلها مع بعض، وأتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة وكمان تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. أول حاجة لازم نعرفها عن غرزتنا النهاردة هي عدد سلاسل البداية. عدد سلاسل البداية بيكون مضاعفات رقم 25، يعني بفضل أضاعف رقم 25 25 25 لغاية ما أوصل للمقاس اللي أنا محدداه أو اللي أنا طبعا عاوزاه للبطانية أو للمفرش أو للملابس اللي هتعمليها، وفي النهاية خالص بزود سلسلة. ده بيكون العدد الأساسي، بالإضافة لثلاث سلاسل الارتفاع اللي بعتبرهم أول غرزة عمود بلفة موجود عندي. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وطبعا نقدر نشتغل بيها بخيوط شنجا ملونة أو بخيط سادة لون واحد، أو نستخدم أكتر من لون زي ما هنعمل مع بعض النهاردة. طيب في حاجة بس إيه لازم ناخد بالنا منها، هي ان احنا ازاي نحدد المقاس اللي احنا عاوزينه من غرزة الزجزاج. في جات لي اسئلة كتير وطبعا طلبات كتير بيسألوني احنا لما هنعمل مضاعفات ال25 اكتر من مرة ونزود عليها واحد في النهاية لما باجي اشتغل بعد ما عملت المضاعفات، لما هاجي هشتغل هل يا ترى غرزة الزجزاج لما تيجي تتشكل هتقلل من المساحة اللي انا اشتغلتها في عدد السلاسل بالعرض كده بشكل مسطح، ولا مش هتقلل؟ لا يا بنات هتقلل فعلا. فاحنا لازم ناخد بالنا من البداية بعد ما تعملي المضاعفات بتاعتك، بتشوفي بقى بتقيسي وبتقللي الكمية اللي هتقل معانا، وهنشوفها دلوقتي وهنحددها مع بعض ايه او هنقدر نحددها ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اجيب الخيط، بسيب منه مسافة والف الخيط حلقة على الهوا زي ما احنا شايفين. بدخل داخل الحلقة الف الخيط واسحب واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. اذا كنتوا هتشتغلوا بمجموعة الوان مختلفة فهنحاول طبعا ان احنا نمشي على حسب تدريجات اللون اللي احنا بنشتغل بيه، يعني مثلا الكحلي او الازرق الافتح او اللون الابيض ممكن نضيفه ليهم. يعني بندور على مجموعة الوان تكون متناسقة مع بعضها، او انك بتشتغلي بمجموعة الوان كبيرة جدا اللي هي طبعا بتكون الاصفر الاحمر الاورنج الابيض البينك الاخضر، يعني بتعملي تشكيلة كبيرة. يعني ممكن تمشيها بقى كتشكيلة كبيرة وممكن تمشيها كتشكيلة اللون نفسه او تدريجات اللون نفسه. في البداية عشان ابتدي اكون مجموعة من السلاسل بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم الف الخيط واخرج منها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. طيب احنا قلنا مضاعفات 25 زائد واحد. هل الواحد دوت انا كل مرة بزوده بعد ال25؟ لا، انا بزوده مرة واحدة بس بعد ما اخلص كل مضاعفات ال25. يعني احنا دلوقتي اشتغلنا مضاعفات مرة واحدة، هعملها كمان مرة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. كده احنا اشتغلنا 25 مضاعفات مرتين. ده المقاس، وليكن ده المقاس اللي انا محتاجه اشتغل عليه ايا كان بقى. شوفي انتي محتاجه متر ونص، متر و70، متر و50، متر و60، اللي هو بيكون عرض السرير متر و20 على حسب بقى ايه المقاس المفرش اللي انتي حباه. ولو حابه كمان تزودي عن مقاس السرير نفسه بحيث ان انتي تنزلي جزء على الجانب من اليمين وعلى اليسار، بيكون طبعا افضل انك بتنزلي، ما بيكونش المفرش قد السرير بالظبط، لا بننزله على الجانبين وده بيكون شكله احلى طبعا. بنعمل المقاس اللي احنا حابينه. في النهايه خالص بعد ما خلصت كل مضاعفاتي بزود سلسله واحده بس. خلاص يا بنات، لسه طبعا مش هزود سلاسل ارتفاع دلوقتي. طيب هسيب السلسله بالشكل دوت على الترابيزه، مش هشدها بقى واقعد انط فيها وانا ماسكه المتر، لا بسيبها على مكان مفروده. بجيب المتر، بسم الله الرحمن الرحيم، بعتذر على الازعاج، وهشوف بقيس من عند القطعه البيضاء بالسنتيمتر، بس نفرد السلسله كويس. انا عندي هنا دلوقتي المقاس طلع 28 سنتي بالملي. طيب هنشوف بقى لما نبتدي نشتغل ال 28 سنتي دول هيزيدوا او هيقلوا قد ايه.
بعد ما خلصت طبعا مضاعفات رقم 25 مرتين وزودت سلسلة واحدة في النهاية خالص، بعد كل المضاعفات بزود بقى 3 سلاسل ارتفاع وبعتبرهم أول عمود بلفة معايا. 1 2 3. طيب احنا بعد ما دلوقتي اشتغلنا 3 سلاسل ارتفاع واعتبرناهم غرزة عمود بلفة، هسيب كام سلسلة وابتدي اشتغل؟ هبتدي بقى اسيب 1 2 3 4 5 6. ليه؟ التلاتة الاولانيين هم العمود بلفة، والسلسلة اللي هي طبعا بعديهم اللي هي رقم 4 هتكون السلسلة اللي بشتغل فوقيها العمود زي ما احنا شايفين، وسلسلتين مسافة، وبعد كده هلف الخيط على الابرة. انا معايا حلقة والف الخيط بقى معايا حلقتين، واروح للسلسلة اللي بعدهم ادخل. بس هدخل فين بقى؟ هسيب الحلقة الامامية وهدخل فوق المطب والحلقة الخلفية للغرزة، بحيث ان انا لو دخلت في الخلفية بس هتبصوا تلاقوا الغرزة شدت معاكم وشكلها مش حلو. هلف الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. كده انا اشتغلت عمود بلفه. بس غرزه الجيراني دايما بتكون فيها 3 عمود بلفه في نفس الفراغ، وده اللي خلانا اشتغلنا على الحلقه الخلفيه مع المطب بحيث ان هي ما تتشدش معانا. تاني الف الخيط وفي نفس الفراغ هو بدخل، اسحب الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. كده 1 2 3. هفك بس الخيط شويه وارجع. زي ما احنا شايفين خلصنا 3 عمود من فوق، مش هاخد اي مسافات ولا اي سلاسل. هلف الخيط مباشرة، هسيب من تحت ايه بقى؟ انا دي اخر غرزة اشتغلت فيها، هسيب 1 2 واروح لرقم 3 وابتدي اشتغل 3 عمود بلف. 1 2 3. دي تاني مرة بكون فيها 3 عمود. هلف الخيط على الابرة تاني من فوق، ما باخدش سلاسل، بكرر من تحت، بسيب 1 2 وفي رقم 3 بروح اكون 3 عمود بلف. 1 2 3. لرابع مرة بلف الخيط على الإبرة، بسيب 1 2 وفي الفراغ رقم 3 بروح أشتغل 3 عمود بلف. 1 2 3. كده كونا 4 مرات غرزة جيراني فوق 4 فراغات، وما بين كل غرزة جيراني والغرزة اللي بعدها في سلسلتين. وبردك في أول السطر أنا اشتغلت عمود، ومن تحت كان في سلسلتين مسافة قبل ما اشتغل غرزة الجيراني الأولى. نفس النظام هيكون في آخر السطر، إن في آخر السطر بعد آخر غرزة جيراني بسيب سلسلتين وراح أشتغل في آخر سلسلة بتقابلني غرزة عمود بلفة واحد. طيب هروح أشتغل دلوقتي فين؟ هروح أشتغل في الغرزة اللي جاية على طول، وفي المكان ده طبعا هتكون الزاوية الأولى للمضاعفات الأولى. يعني احنا عملنا ال 25 ضعفناها مرتين، المرة الأولى فيها دي أول زجزاج هنكون. هاخد بس من فوق ايه يا بنات؟ هاخد سلسلتين، 1 2، لأن دي هتعتبر الزاوية بتاعتي. هروح فين دلوقتي؟ مباشرة هروح للفراغ اللي جاي واشتغل 3 عمود بلف. 1 2 3. كده ابتدينا نكون شكل الزجزاج. طيب هلف الخيط على الإبرة، بسيب 1 2 وفي رقم 3 بروح أكون 3 عمود. دي تاني مرة. 1 2 3. ومن أسهل وأجمل المفارش اللي ممكن نعملها للسرير باستخدام لون أو لونين أو أكثر، يعني مميزة جدا جدا جدا، وكمان سهلة لأنك بتشتغلي المفرش قطعة واحدة مش مجموعة مربعات وبتشبكيها، لا بتشتغلي المفرش كله، بتعملي سلاسل البداية بعرض المفرش كله، وبعد كده بتبتدي ترتفعي طول المفرش اللي انت حباه. دي تاني مرة. تالت مرة بعد 1 2 واروح اشتغل 3 عمود في الغرزة رقم 3. 1 2 3. رابع مرة كده يا بنات والأخيرة بعد 1 2 وفي رقم 3 بكون 1 2 3. لو احنا حطينا الخيط على الارض كده زي ما احنا شايفين الارضية، هنبص نلاقي ايه؟ هنبص نلاقي ان بدأ شكل الزجزاج يتكون عندي. طيب المكان اللي جاي هبتدي اسيب من تحت 5 سلسلة، ومن فوق مش هسيب حاجة ولا هاخد اي سلاسل. مباشرة هلف الخيط على الابرة وهعد من تحت كام يا بنات؟ بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5، واروح لرقم 6 وابتدي اشتغل
اول 3 عمود من المجموعة بقى اللي على اليسار، اللي هي المضاعفات رقم 2، اللي هي المضاعفات رقم 25 التانية كده. 2 3 من فوق ما باخدش مسافات، من تحت 1 2، وفي رقم 3 عمود 1 2 3. دي كام كده؟ 1 2. المرة الجاية اللي رقم 3 1 2، وفي السلسلة رقم 3 عمود 1 2 3. المرة الرابعة والأخيرة قبل ما نعمل الزاوية 1 2، وفي رقم 3 بعمل 3 عمود 1 2 3. كده عملت 1 2 3 4. من فوق هاخد سلسلتين 1 2، دي الزاوية رقم 2، من تحت في السلسلة على طول اللي جاية مباشرة هي اللي هدخل اعمل فيها ايه 3 عمود بلفة. 1 2 3. بسيب من تحت سلسلتين، ومن فوق ما باخدش اي فراغات. 1 2 بسيبهم واروح لرقم 3. تاني مرة بعمل فيها 3 عمود 1 2 3. غرزتنا ما فيهاش سطور اعاده، يعني ما فيهاش سطور نقول من رقم كذا لرقم كذا، هو ده التكرار اللي بكرره لغايه ما اوصل لاخر المفرش. هي كلها على بعضها عباره عن سطر الاول بيكون سطر التاسيس، والسطر التاني هو اللي بكرره على مدى ارتفاعي للمفرش كله كده. دي مره 2. تالت مره 1 2 بسيبهم واروح لرقم 3 عمود 1 2 3. رابع مرة بسيب سلسلتين ورقم 3 بعمل 3 عمود 1 2 3. طيب دلوقتي هنعمل ايه بقى؟ انا فاضلي 3 سلاسل، وده طبعا هو العدد المظبوط معانا، اني بلف الخيط على الابره بسيب 1 2 وبروح اشتغل عمود بلفه 1 زي ما اشتغلت في البدايه عمود ايه بلفه 1 زي ما احنا شايفين. لكن لو انا هغير اللون في المرحله دي بقى هبتدي اعمل ايه؟ انا بلف الخيط على الابره معايا حلقه، هلف الخيط لفه واحده لانه عمود بلفه واحده بقى معايا حلقتين، بسيب 1 2 واروح للحلقه الاخيره. هنا انا ممكن ادخل في الحلقه ايه الخلفيه بس لان هو عمود بلفه 1 فمش هيشد لي ايه السلسله. هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون اللي انا شغاله بيه، واسيب اللون خلاص اللي انا شغاله بيه وابتدي اجيب اللون الجديد، ابتدي اضيف للشغل ايه اللي انا بشتغل. اجيب الخيط بقفله عقده بدايه، بسيب منه قد ايه يا بنات؟ بسيب منه حوالي 10 سنتي، بحيث ان بابره التنظيف اقدر بعد كده الضمه في الابره، وبعد كده ايه ابتدي انضف الخيط تحت الغرز. هقفل عقده بدايه، هسحب الحلقه بقى اللي موجوده عندي باللون الجديد من الحلقتين الباقيين عندي من اللون الاول، وبسيب اللون الابيض في المكان ده لاني هرجع تاني هاخده بس ايه مع ارتفاع للغرز. طيب في المكان اللي انا واقفه فيه دوت هبتدي ارتفع 1 2 3 وبعتبره عمود بلفه 1. قبل ما نبتدي نكمل عاوزين نشوف بقى النقطة اللي احنا كنا بنتكلم عليها من البداية. من البداية قلنا ان المساحة اللي احنا قسناها، اول مقاس اللي احنا قسناه كان كام يا بنات؟ كان 28 سنتي. طب انا لو جيت دلوقتي بقى هقيس من هنا لهنا كام؟ 25 سنتي، يعني اقل مني 3 سنتي، يعني في كل مره بعمل فيها مضاعفات 25 بيقل معايا سنتي ونص. هتحسبي بقى تشوفي انت هتضاعفي كام مره، وفي كل مره بتقللي يعني بتزودي عليهم بتشوفي السنتي ونص اللي هيقل معاكي دي. شوفي في النهايه لما تجمعي مثلا نقول مثلا هتضاعفي 20 مره او 10 مرات، هتشوفي السنتي ونص دول هيقللوا معاكي في ال10 مرات قد ايه، وتعملي المضاعفات تاني بقى مره او 2 او 3 على حسب المقاس اللي انت ايه هتحتاجيه كمان. وبتشتغلي على الاساس ده، بنحدده بردك على اساس ايه؟ مش كل سمك الخيط واحد ومش كل حجم الابر واحد، بتشوفي سمك الخيط وحجم الابره اللي بتشتغلي بيه، وعلى اساس دوت بتحسبي. يعني انا طالع معايا سنتي ونص الف كل مره بعمل فيها المضاعفات. خلاص. بالنسبه طبعا لو سمك الخيط اقل هتبصي تلاقي المساحه بردك اختلفت معاكي، لو سمك الخيط اكتر هتبصي بردك تلاقي المساحه اختلفت معاكي. يبقى على الاساس ده يا بنات هنبتدي ايه نشتغل المضاعفات بتاعتنا.
يعني في النهاية خالص بعد ما تعملي المضاعفات اللي هتشتغليها، بتعملي المضاعفات مرة او اتنين، ولما بتيجي تشتغلي الزجزاج بتشوفي هيقل معاكي قد ايه، وبعد كده بتبتدي تعملي بقى السلسلة الطويلة اللي انت بتعمليها بعرض المفرش، وتزودي العدد السنتيمتر اللي بيقل معاكي في كل مرة من المضاعفات. هلف شغلي الناحيه التانية وهبتدي الفراغ الاول دوت انا مش هشتغل فوقيه. انا كده كده العمود الاول اشتغلت فوقيه خلاص، بس مش هشتغل في الفراغ دوت. انا لما باجي اشتغل في غرزه الجيراني بشتغل فوق الفراغات مباشره. هلف الخيط على الابره وهدخل فين؟ هدخل عند الفراغ اللي فوق السلسله، اللي هو مش سلسله، الفراغ اللي ما بين الجيراني دي والجيراني دي. هدخل اشتغل فيه 3 عمود بلفه، 1 2 3. ارجع لف الخيط على الابره، بسيب الجيراني بروح في الفراغ اللي ما بينهم 1، بسيب ال3 اعمده اللي تحت واروح في الفراغ اشتغل 1 2 3. ارجع اروح بسيب ال3 اعمده واروح في الفراغ اشتغل 1 2 3. طيب دلوقتي وصلنا للمكان اللي فيه سلسلتين. المكان ده هو الزاويه اللي عندي، هروح اشتغل فيه ايه؟ 3 عمود، 2 سلسله، 3 عمود بلفه في نفس الفراغ. ودوت طبعا اللي بيخلي فيه عندي تناسق، وان العدد معايا بيفضل مظبوط طول ارتفاعي للمفرش. 1 2 3 سلسلتين، 1 2، وارجع تاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفه، يعني غرزه جيراني تانية. 1 2 3. هرجع هشتغل عندي انا الفراغات دي بشتغل عليهم مرة 2 3، والرقم 4 طبعا احنا اشتغلناها في الزاوية. فوق الفراغ بشتغل 3 عمود، 1 2، والمرة الواحدة يا بنات بتكون فيها 3 عمود بلفة عشان نبقى واخدين بالنا برضه. 3. ارجع فوق الفراغ 1 2 3. نرجع تاني، الفراغ اللي جاي هيكون الفراغ الاخير بالنسبة للمجموعة دي. 1 2 3. نقف بقى في النقطة دي ونشوف حاجة. وصلت للمكان اللي هنا شايفينه اللي فيه 5 سلاسل من تحت. انا طبعا ماليش علاقة خلاص ب5 سلاسل، ده مجرد كان سطر ايه التأسيس اللي احنا بنأسسه. طيب في المكان دوت هنروح هنشتغل فين او هنشتغل ازاي؟ هسيب المكان ده زي ما تحت هنا كنا. بعد ما اشتغلت الجيراني دي رحت مباشرة سبت مسافة من تحت واشتغلت الجيراني على طول اللي بعدها. بردك فوق هعمل كده. انا مش هشتغل في الفراغ اللي في المنتصف ده خالص يا بنات. يعني بالنسبة للزاوية المفتوحة للفوق دي بشتغل فيها مرتين، فوق السلسلتين بشتغل مرتين غرزة جيراني مكونة من 3 عمود، سلسلتين وبعد كده 3 عمود تاني، يعني غرزة جيراني تانية. اما بالنسبة للزاوية المغلقة للاسفل انا بسيبها هنا ما بشتغلش فيها، بروح مباشرة بعد ما خلصت ال3 عمود اللي هنا على طول الف الخيط على الابرة. بسيب بقى الفراغ ده ماليش علاقة بيه واروح لاول فراغ من غرزة الجيراني اللي هي طبعا المضاعفات ال25 الجاية. كده 1 2 3، وارجع اكرر تاني مرة اهي. 1 2 3، تالت مرة 1 2 3. والسطر اللي احنا بنشتغله ده هو السطر اللي انت بتفضلي تكرري فيه على مدى ارتفاعك للمفرش كله بنفس الطريقة. برتفع 3 سلاسل وبعد كده بشتغل بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها. كده احنا اشتغلنا كام مرة هنا؟ دي 1 2 3، رابع مرة بتكون في الزاوية. هنا وصلت للسلسلتين هشتغل 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود فوق السلسلتين. 1 2 3، 1 2 سلسلة عشان اشتغل فوقيهم زاوية جديدة فوق، وبعد كده تاني في نفس الفراغ 1 2 3. كده هيتبقى لي بقى ال3 فراغات اللي هم بقية ال4، لان اول مرة كانت في الزاوية اهي من الناحية دي. كده 1 2 3،
الفراغ، 1 2 3. شغلي على الفراغات بس يا بنات، ماليش علاقة بالأعمدة. بلف الخيط من فوق على الإبرة وما باخدش أي سلاسل، بسيب ال3 أعمدة وفي الفراغ بشتغل. 1 2 3. طيب دلوقتي هيقابلني ايه بقى؟ هيقابلني ان انا اروح اشتغل اخر عمود بلفة في السلسلة، ايه اللي هي هنلاقيها عندنا هنا، ايه الاولى اهي. بلف الخيط على الابرة وبسيب ال3 اعمدة وباجي هنا فوق السلسلة الاولى دي بشتغل عمود بلفة 1، زي بالظبط ما كانت بداية السطر عندي 3 سلاسل فوق الفراغ الاول. طيب بس احنا طبعا هنرجع للعمود الاخير ده تاني، لاني هبتدي اضيف اللون الجديد. زي ما احنا شايفين خلاص السطر رقم 2، السطر الاول بيعتبر سطر التأسيس، هي نفس الطريقة، بس عشان بيكون عندي عدد سلاسل لازم اعد بطريقة معينة زي ما شفنا في اول سطر. السطر التاني انا ما عدتش خلاص سلاسل خالص ولا اي اعداد. انا كل الحكاية ان انا كنت بشتغل عمود بلفة في اول السطر وعمود بلفة في اخر السطر، وفي كل فراغ بيقابلني بشتغل غرزة جراني واحدة مكونة من 3 عمود. لما بوصل للزاوية المفتوحة لفوق بشتغل فوق السلسلتين 3 عمود، 2 سلسلة 3 عمود. لما باجي عند الزاوية اللي نازلة مقوسة للأسفل ومقفولة ما بشتغلش فيها، وبروح مباشرة أروح أشتغل أول غرزة جراني في الجهة اللي هي أول واحدة من المضاعفات التانية. نرجع بس ايه حلقتين زي ما اتفقنا ان احنا بنخرج من حلقتين ونسيب الحلقتين اللي في الاخر ببتدي اخرج بيهم من او بخرج منهم باللون الجديد. تاني برجع اكرر السطر رقم 2 اللي احنا اشتغلناه، بسيب 10 سنتي زي ما اتفقنا مع بعض، وده عشان يسمح لي ان انا اقدر اخيطهم بابرة التنظيف في النهاية تحت الشغل. بعمل عقدة بداية، بسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين المتبقين عندي من العمود الأخير. بردك بسيب اللون اللي هو الأزرق دوت هنا، اللي هو الأزرق الفاتح، لأني لما هرجع للمكان ده تاني لما باجي أنا دلوقتي هشتغل هوصل لفين؟ هوصل لهنا. لما أوصل للمكان ده هبتدي أسحب اللون دوت وابتدي أشتغل بيه، اللي هو عفوا اللون الأبيض الأول. لما أجي تاني بقى بعد ما أشتغل وأوصل للمكان ده هبتدي أسحب اللون ده او اللي هو اللون الازرق، وبعد كده لما اوصل للناحيه التانية واحده واحده هتبصوا تلاقوا ان مره بشتغل باللون من هنا ومره بشتغل من لون من هنا. برتفع 1 2 3، الف شغل الناحيه التانية. تاني برجع اكرر اشتغل هنا غرزه جراني جراني جراني، وفوق السلسلتين بشتغل 3 عمود 2 سلسله 3 عمود، وارجع جراني جراني جراني، يعني 3 عمود بلفه بس. وفي النهايه لما بوصل للمكان ده اشتغل ال3 عمود، ما بشتغلش في الفراغ ده خالص يا بنات، بتجاهله وبروح اشتغل هنا على طول. ابتدي اشتغل بنفس الطريقه لغايه ما ارتفع بس لغايه ما اوصل لنهايه السطر، وارجع لكم تاني نشوف بنسحب الخيط تاني مع بعض ازاي لما بوصل للون اللي في الجهه المقابله ليه. هنشتغل، انا بسيب طبعا الفراغ ده مليش علاقه بيه، وببتدي اول فراغ اشتغل فيه اللي هو الفراغ ده. 1 2 3، اللي بعدها 1 2 3، وارجع 1 2 3. وصلنا لمكان الزاوية. في الزاوية بشتغل ايه يا بنات بقى؟ فوق السلسلتين مرتين، والمرة بتكون فيها 3 عمود بلفة، يعني 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود فوق السلسلتين. 1 2 3 سلسلتين، 1 2 لاني فوق الزاوية اللي فوق، كمان مرة في نفس الفراغ 1 2 3، وارجع هشتغل 3 عمود هنا 3 عمود 3 عمود، ومباشرة بسيب الفراغ ده واروح اشتغل 3 عمود هنا 3 عمود 3 عمود، والزاوية برجع اكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر لما باجي اسحب بقى الخيط ما بقفلش عقدة بداية، لان كده كده الخيط موجود عندي. ابتدي اشتغل العمود الاخير، بخرج من حلقتين منه وبرجع اسحب ايه، بسيب بقى الخيط اللي انا مش هشتغل بيه وبسحب اللون الجديد من الحلقتين، بسحبهم اخرج من حلقتين هوريهولكم، يعني هوصل بس لنهاية السطر وارجع لكم تاني نشوفهم مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بلف الخيط على الابرة وبدخل في المكان هنا، اما ان انا ادخل على طول في اخر سلسلة موجودة عندي، او بدخل من تحت الفراغ زي ما احنا شايفين انه هو المكان الوحيد اللي هشتغل فيه. الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخر حلقتين برجع بقى اسيب اللون الكحلي في المكان ده. اللون الزهري ده والازرق ده مجرد خيط بداية، لكن اللون اللي هسحبه هو ايه؟ هو الخيط الابيض زي ما احنا شايفين. هبتدي اسحبه بالشكل دوت من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة.
خلاص في المرحلة دي انا مش ببتدي بقى يفيد معايا خيوط، هي مجرد بس اضافة الالوان في البداية هي اللي بتسيبي منها 10 سنتي، وفي ال10 سنتي دول بإبرة التنظيف بتبتدي تخيطيهم داخل الشغل بتاعك وانتي ايه بعد ما تخلصي المفرش خالص. اما بعد كده في نهاية الشغل زي ما احنا شايفين كل اللي بيبان معاكي هو الخط الابيض اللي اتسحب دوت، وما بيكونش فيه اي مشكلة. وفي النهاية خالص لما بنيجي نعمل شراشيب او اطار اخير للمفرش بتبتدي تشتغلي على المكان دوت، فمش هيبان معاكي الخيط حتى اللي انت سحباه، ومش محتاج اي تنظيف. برتفع 1 2 3، وزي ما اتفقنا مع بعض خلاص شغلنا كله بيكون بنفس الطريقة مجرد تكرار. واروح اشتغل اول فراغ بشتغل فيه هو هنا، الفراغ ده ما بشتغلش فيه يا بنات، بروح بشتغل في الفراغ دوت 3 عمود، وبكرر لغاية ما بوصل للارتفاع اللي انا حباه للمفرش او لقطعة الملابس اللي انتي بتعمليها، او للشنطة، او لاي حاجة ممكن كمان تعملي منها ستارة بتكون في منتهى الجمال والروعة. وبفضل اكرر بقى مجموعة الالوان اللي انا بضيفها من البداية زي ما احنا شايفين، او لو بتشتغلي بخيوط شنجاه هي بتديكي تدريجة الالوان طبعا الموجودة في شلة الخيط او في بكرة الخيط اللي بتشتغلي بيها. ولو هتشتغلي بلون واحد خلاص انت مش محتاجة ان انت تغيري اي مجموعة الوان. زي ما احنا شفنا هي خلاص مش محتاجين نشرح فيها اكتر من كده. المقاس تقدري تحددي المقاس اللي انت عاوزاه، تقدري تشتغلي بالالوان اللي انت حباها بنوع الخيط اللي انت عاوزاه بردك او متوفر عندك. يعني طريقة غرزة الجيراني سهلة جدا وبسيطة. عرفنا من البداية ازاي نقدر نحدد المقاس اللي انا عاوزاه، واعرف الكميه اللي هتنقص مني قد ايه، لان عشان نوصل للزجزاج بيقل منك زي ما احنا طبعا. بالنسبه للخيط اللي انا استخدمته، انا استخدمت خيوط ناكو فيزون مع ابره 3.5 ملم، وعرفنا ان اللي قل مني من كل مضاعفات يعني من كل مره بضاعف فيها بيقل سنتي ونص من المقاس اللي انا محدداه. شوفي بقى يعني انت لو هتضاعفي 20 مره اضربيهم في السنتي ونص هتحتاجي قد ايه او كام سنتي كمان زياده، وهتعرفي طبعا الجزئيه اللي انت اشتغلتيها بتكون كام سنتي وهتزودي على الاساس دوت. اتمنى ان فكره الفيديو النهارده تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وكمان ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.